السلام عليكم خوتنا الناس كل. هاي دخلت سلعة جديدة خوتي، سلعة عيد ربي يبارك، سلعة وسمو، سلعة ولاد جلال، لحمة ساك خويا، ميزان صافي ربي يبارك، وسمو في متناول الجميع. الناس الكل تعيد بربي ان شاء الله، ما كانش يجي عندنا يروح خايب. مرحبا بكم، وسلعة ديما كاين جديد، وكيما ديما كاين الخير، وديما كاين arrivage جديد، مازال الخير جاية، مازال السلعة جاية. مرحبا بالناس الكل، ربي يبارك. قول الله بسم الله ما شاء الله. مرحبا بالناس كلهم، مرحبا بخاوتنا، وسلعة تاع عيد خاوتي، وسلعة تاع الناس كلها خويا، وسومة في متناول الجميع. الخير. السلام عليكم خوتنا العزاز، مرحبا بكم. دوك نحط لكم ال numéro ولاية قالمة. سلام.